السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو الار دي ام وغادي نشتغلو على هاد ليكزام ديال الباساج. فكيف ما كتشوفو عطاونا 3 شارج ريبارتي اللي هي كيو 1 مع كيو 2 مع كيو 3 وعطاونا دو زابوي سامبل. فاول حاجه خصنا نديرو هي الشيما ميكانيك ديال هاد لابوتر هادي. بالنسبه للشيما ميكانيك كتكون بحال هكا. فعندنا هنا دو رياكسيون اللي هي ار ا مع ار بي. هادي ار ا كتكون عندك هنايا ار دو بي. بالنسبه لهاد لي شارج ريبارتي فخصنا نعوضوهم بواحد كي ايكيفالون. يعني الا عندك مستطيل خصك تقلب على لو سونتر غرافيتي ديالو. لو سونتر غرافيتي ديالو هو هنايا. بحال عطاوك المثلث اذا المستطيل عندك ال على جوج، هادي هي ال. عندك المثلث الا عطاوك مثلث نعتبرو هادي هي ال كتساوي ال على 3، يعني كيجي تقريبا هنايا على حساب الشكل انت اللي عطاوك. فحنا عطاونا هنا مستطيل، عندك مترونس نقسموه على شنو كتعطي 0.75، يعني 0.75 هكا 0.75 هكا. وغادي تكون عندك هادي هي كي ايكيفالون كيو 1 ايكيفالون. عندك كيو 2 حتى هي راه مستطيل، 3 الا قسمتيها على 2 تعطيك 1.5 هنا 1.5 هنا، هادي هي كيو 2. وعندك كيو 3 عندك حتى هنا مترونس الا قسمتيه على 2 شنو تعطيك 0.75 وهنا 0.75، وهذه هي كيو 3. اذا هذه هي الشيما ميكانيك اللي غادي تكون عندنا. دابا شنو غادي نديرو؟ خصنا نحسبو هاد كيو ايكيفالون شحال كتساوي. فإلا عندك كيو 1 شنو كتساوي كيو 1؟ كيو 1 كتساوي كيو 1 صغيره مضروبه في المسافه. يعني شنو عندك هنا 8 كيلو نيوتن على المتر، 1 متر، مزيان. ولكن حنا عندنا هنا مترونس، يعني هذه غادي نضربوها في مترونس. شنو كتساوي 8 كيلو نيوتن على المتر مضروبه في 1.5 متر. شحال كتساوي؟ عندك هاد المتر غادي يمشي مع هاد المتر، وعندك 8 مضروبه في 1 اونص هي 12 الكيلو نيوتن، مزيان. ندوزو لكي 2. الكي 2 شحال عندنا فيها؟ عندك كي 2 مضروبه في ال. كي 2 هي 12 الكيلو نيوتن على المتر مضروبه في 3 متر. عندك 3 في 2 هي 6، 3 في 1 هي 3 والمتر غادي يمشي مع المتر غتبقى كيلو نيوتن، مزيان. وشنو بقى لينا؟ بقات لينا كيو 3. كيو 3 شنو كتساوي؟ عندك كيو 3 مضروبه في شحال؟ في ال. كيو 3 هي 6 كيلو نيوتن على المتر مضروبه في 1.5 كتساوي 9 كيلو نيوتن، مزيان. دابا عندك هذا هو الموديل ستاتيك، هذه هي الشيما ميكانيك. هاد الشيما ميكانيك خصنا نديرو الاسقاط على جوج المحاور او اكس مع او ايغريك. بالنسبه للمحور او ايغريك وعندنا المحور او اكس، مزيان. كيف ما كنشوفوا هنا ما عندنا حتى شي فورس اوريزونتال، يعني هاد المحور او اكس ما غاديش نخدموا به. ولكن بالنسبه للمحور او ايغريك عندنا كيو 1 ار ا كيو 2 ار بي اي كيو 3 هما غاديين مع المحور او ايغريك. فإلا كانت لا فورس غاديه للفوق كتكون موجبه، كانت لا فورس غاديه لتحت كتكون سالبه، مزيان. يعني شنو غادي نديرو؟ غنحلو واحد اللعبه. عندك لا سوم د بروجيكسيون دي فورس بارابور او اكس قلنا كيساوي 0، وعندك لا سوم د بروجيكسيون دي فورس بارابور او ايغريك كيساوي 0، وعندك لا سوم د مومون دو اف بارابور ان بوين ا ولا بي ما عندناش مشكل كيساوي 0. اوكي، هادشي شنو كيكافئ؟
واخا ما عندناش مشكل. قلنا هادي ما عندنا حتى شي وحده فيهم، يعني هادي تبقى لا سوم دي فورس لا سوم دي بروجيكسيون دو اف بارابور او اكس كتساوي زيرو، ما غاديش تبدل. هادي هي دوك اللي سقطنا على المحور او ايكغيك. فاذا كانت لا فورس كيف ما قلنا نزله لتحت راه كتكون سالبه، يعني عندك ناقص كيو ان زائد ار ا ناقص كيو دو زائد ار بي ناقص كيو 3 كيساوي زيرو. يعني هادي كتكافئ هادي، الزيرو هو هذا. عندك لا سوم دو مومون دو اف بارابور ا ايت ايكال زيرو. هنا كندوي على العزم، وفاش كندوي على العزم يعني واحد القوه مطبقه على واحد المسافه، ولكن بارابور شنو؟ بارابور ا، يعني بارابور هاد لو بوين هذا. مزيان، قلنا هاد كيو ان هادي هادي هي النقطه ديال الدوران. نجيو نخدمو في الشيما ميكانيك حسن. هادي هي ا. مزيان، يعني هاد النقطه هادي هاد لا فورس هادي الا بغات تدور على هاد لو بوين هذا، الا كانت غاديه مع عقارب الساعه، الا كانت غاديه مع عقارب الساعه راه كتكون موجبه، كانت غاديه عكس عقارب الساعه كتكون سالبه. فشوف دابا هاد لو بوين هاد كيو هادي كيو ايكيفالون بارابور هاد لو بوين هذا كي دايره عكس عقارب الساعه. مفهوم؟ يعني غادي تكون ناقص كيو ان مضروبه في المسافه، والمسافه عندنا كيف ما كنشوف في الشيما ميكانيك هي 0.75. مزيان، عندك لا رياكسيون الثانيه اللي هي ار ا. فار ا هي ار ا مع لو بوين ا تقريبا في نفس المكان. يعني الا قلت لك انا غادي ندور على راسي شحال هي المسافه، المسافه هي زيرو، المسافه منعدمه، يعني زائد ار ا مضروبه في زيرو. عندك كي دو، شوف كيفاش غاديه مع عقارب الساعه، يعني زائد كي دو مضروبه في المسافه اللي هي مترونس من هنا حتى لهنا. عندك ار بي كي غاديه هي عاوتاني غاديه عكس عقارب الساعه، يعني ناقص ار بي مضروبه في المسافه اللي هي شحال عندك من هنا حتى لهنا هي 3. واخا شنو بقات لنا كيو 3. كيو 3 حتى لهنا هي شحال؟ هي موجبه بلس كيو 3 حيت غاديه مع عقارب الساعه. يعني شحال عندك 3 متر هي 3.75 مضروبه في 3.75. هادشي كله كيساوي زيرو. اوكي، دابا حنا شنو قالوا لنا في السؤال؟ قال لك كالكولي لي رياكسيون ار ا مع ار بي. يعني حنايا شنو علاش كنقلبوا على ار ا مع ار بي. عندك هنا ار ا مع ار بي، واخا ما عندناش المشكل. يعني شنو غادي نديرو؟ عندك هادي كتساوي زيرو، اذا ما عندنا ما نديرو بها. عندك ار ا مع ار بي غنخليهم بوحدهم، ار ا زائد ار بي نخليهم بوحدهم، وهادو غادي نردوهم للجهه الاخرى. كيف ما كتشوفوا هنا الاشاره راه سالبه، الا رجعوا للجهه الاخرى غادي يوليو موجبين. عندك كيو ان زائد كيو دو زائد كيو 3 شنو كيساويو؟ هاد كيو ان مع كيو دو مع كيو 3 راه هما هادو اللي حسبناها قبيلاش. يعني شحال فيهم؟ عندك فيهم 12 زائد 36 زائد 9 هي 57. مزيان، دابا غادي نجيو لهنا. عندك ار ا في زيرو، عندك ار بي. كيف ما كتشوف هنا ار ا في زيرو راه منعدمه، اذا شنو علاش نقلبوا على ار بي ناقص ار بي في 3. فرد معايا البال، هاد ار بي هادي كيف ما كتشوفوها سالبه غادي نردوها هي بوحدها للجهه الاخرى. شنو غادي تولي؟ غتولي موجبه. مزيان، غنحاول نسربي واحد شويه. وكيف ما كتشوف هاد ار بي هادي مضروبه في 3، وإلا كانت شي حاجه مضروبه في 3 ورديتيها للجهه الاخرى شنو غتولي قسمه مقسومه على 3. يعني هادشي الاخر ما غاديش يتغير. يعني ناقص كيو ان مضروبه في 0.75 شحال هي كيو ان؟ هي 12 مضروبه في 0.75 شحال كتساوي؟ هي ناقص 9. عندك كيو دو مضروبه في 1.5 كيو دو شحال هي؟ 36 مضروبه في 1.5 هي 54.
اها كي دو مضروبة ناقص، وعندك كي 3 اللي هي شحال 9 مضروبة في 3.75 زائد 33.75. غنشوفو هادشي شحال كيساوي. يعني 33.75 زائد 54 ناقص 9 مقسومة على 3 كيساوي هادشي كله 26.25. مزيان. اذا عندنا ار بي شحال كتساوي 26.25. دابا شنو بقى لينا؟ دابا لقينا ار بي، شنو بقى لينا؟ بقى لينا ار ا. اوكي نرجعوا لهادي اللي لقينا عندك ار ا زائد ار بي كتساوي 57 وقلنا ار بي كتساوي 26.25. اذا بقات لينا ار ا خصنا نلقاوها. بالنسبه للار ا شنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو هادي، عندك ار ا زائد ار بي كتساوي 57. هاد ار بي غادي نعوضوها بداكشي ديالها، يعني عندك ار ا نمشيو بالتكافؤ، يعني عندك ار ا زائد 26.25 كتساوي 57. يعني عندك ار ا شنو كتساوي 26 فاصلة كذا نردوها الجهة الأخرى، عندك 57 ناقص 26.25 شنو كتساوي؟ كتساوي 30.75. إذا احنا سالين. دابا لقينا شنو؟ لقينا ار ا اللي هي هادي 30.75 ولقينا ار بي اللي هي 26.25. بالنسبه لهاد السؤال هذا اللي عليه 2 بوان. دابا غادي ندوزو للسؤال الثاني، قالك calculer le moment fléchissant mx et les efforts tranchants. اوكي فبالنسبه للسؤال الثاني غادي نخدموه على شكل جدول. كيف ما كتشوفوا هنا غادي نديرو لي زيفور ترونشون، وهنا غادي نديرو المومون فليشيسون، وهنا كتكون عندنا لا زون ديال هذيك لا سيكسيون اللي غادي ندوزو. فاول حاجه خصك تعرف هاد لي زون هادو، هاد المجالات خصك تعرفهم. فالمجالات هنا باينين في هاد الموديل ستاتيك. غادي ناخدو من 0 حتى ل 1 اونص، وغادي ناخدو من 1 اونص حتى ل 4 اونص، وغادي ناخدو من 4 اونص حتى ل 6. مزيان. يعني غادي ناخدو هذا بوحدو وناخدو هذا بوحدو وهذا هو الاخر. يعني غادي نبداو من 0 حتى ل 1.5. غادي نديرو لي زيفور ترونشون ديالو. فبالنسبه لي زيفور ترونشون ديالو تيد اكس شنو كتساوي؟ فاول حاجه حنا خصنا ندوزو لا سيكسيون. فاش كدوز لا سيكسيون كدوزها قبل من هذا المجال الاخر، يعني عندك من 0 حتى ل 1 اونص، 1 اونص هي هنا، انت كتحاول دوز هاد لا سيكسيون قبل. نديرو هكا. فهاد السطر هذا كله اللي دورت عليه بالاحمر هذا كنسميوه اكس، حيت مجهول. هذيك واحد المسافه اللي هي مجهوله كنسميوها اكس. ورد معايا البال شنو كتساوي هاد الاخر؟ كتساوي ناقص كي ديال اكس. مزيان. كيف ما قلنا هنايا هادشي كيساوي كي ديال واحد الاكس. عندنا دي شارج ريبارتي ولكن ما عرفناش المسافه، يعني ناقص كي ديال اكس. قبيلات شنو قلنا على ديك ايكيفالون كتساوي كي مضروبه في ال، ولكن هذيك ال عندنا قبيلات كانت عندنا هنا 8 وهذه فيها 1 اونص. مزيان ولقيناها. ولكن دابا حنا هاد ال هادي ما عندناش، حنا قالوا لنا دوزوا واحد لا سيكسيون قبل من 1 اونص، ما حددوش. يعني هذيك المسافه كنقولوا لها حنا اكس. يعني فاش غادي نجيو لهنايا غادي نشونجيو هذيك ال باكس، يعني غادي نديرو ناقص كي مضروبه في اكس اللي هي واحد المسافه حنا ما عرفناهاش. شنو كنديرو اخر؟ هاد ناقص كي راه عندنا اللي هي 8، يعني ناقص 8 مضروبه في اكس صافي. وكنجيو كنعوضو بهاد لي بوين اللي عندنا في هاد لا زون. يعني تي زيرو شنو كتساوي؟ الا عوضنا عنهم زيرو كتساوي زيرو. مزيان. وعندك تي ديال 1 اونص، تي ديال 1.5
نديرو لا كالكولاتريس. تعطي ناقص 12 وقيلا 8 مضروب في 1.5 ناقص 12. يعني إلا عوضنا 1.5 بهادي 1.5 في 8 هي 12 هي ناقص 12. مزيان. دابا غادي ندوزو للمومون فليشيسون. كيف ما كنقولو المومون فليشيسون فهو عبارة عن واحد المسافة مضروبة في واحد القوة، ولكن المرجع هو هاد لا سيكسيون هادي. كيف ما واخا عندنا ام دو اكس شنو كتساوي ناقص كيو دو اكس مضروبة فهادي هي القوة. مزيان. شنو كيبقى؟ كتبقى لينا المسافة غادي ناخدو السونتر غرافيتي ديال هذا، ديال غير هادشي، ماشي هاد لي شارج ريبارتي ديال حتى لواحد ونص، لي شارج ريبارتي ديال هاد اكس هادي. مزيان. كيف ما قلنا قبيلات لي شارج ريبارتي او دي لو سونتر غرافيتي شنو كنا كنديرو ال على جوج. مزيان. دابا هنا شنو غادي نديرو؟ ما عندناش ال، عندنا اكس، يعني غادي نديرو اكس مقسومه على جوج. اوكي. وحتى هنايا كنشوفو هاد لو سونتر غرافيتي هنايا كيداير، ها هو هذا فين غادي كنديروه بارابور لهاد لا سيكسيون هادي. واش غادي مع عقارب الساعه ولا عكس عقارب الساعه؟ شوف كيفاش غادي مع عكس عقارب الساعه. عليها هنايا درنا ناقص، على هنا درنا ناقص كي دو اكس. مزيان. دابا شنو بقى لينا؟ هاد كي دو اكس شنو هي؟ راه هي عاد دابا شرحنا هنايا هي ناقص كي في اكس، يعني هادشي شنو كيساوي؟ ناقص كي مضروبه في اكس مضروبه في اكس على جوج. وهادشي شنو كيساوي؟ هاد كي هادي شحال كتساوي؟ قلنا عندنا هي 8، يعني ناقص 8 و 8 مع جوج هي 4، هي ناقص 4 اكس و اكس هي اكس أس 2. احنا لقيناها. شنو دابا خصنا نديرو؟ خصنا نعوضو بهاد لي بوين اللي عندك هنايا، يعني عندك ام ديالاش ديال الزيرو شنو كتساوي؟ غتعطيك زيرو، وعندك ام ديال 1.5 شنو كتساوي؟ يعني عندك 1.5 مضروبة في 1.5 مضروبة في 4 هي ناقص 9. هادشي كله كيساوي هنا ناقص 9. دابا غادي ندوزو لا زون الثانية. لا زون الثانية كيف ما قلنا غادي تشد من 1.5 حتى لاش؟ من 1.5 حتى ل 4 أونص. كيف ما قلنا غادي نقطعو قبل من 4 أونص، يعني غندوزو لا سيكسيون ديالتنا هنايا، وهاد المسافة كلها غادي نسميوها اكس من لهنا حتى لهنا. اوكي. دابا بالنسبة لي زيفور ترونشون شنو كنديرو؟ عندك تيد اكس شنو كيساوي؟ فكنشوفو لي رياكسيون اللي على اليسار ديال هاد لا سيكسيون. فاول حاجه كنشوفو عندك هاد كيو ان راه كامل، علاش؟ هاد كيو ايكيفالون كامل، علاش؟ حيت عندك هادي راه كلها داخله كلها غادي تكون ناقص كيو ان زائد شنو؟ عندك هاد ار ا غادي تكون طالعه للفوق، غادي تكون موجبه. وعندك هاد هنا ما غاديش نقولو كي دو، كيف ما قلنا قبيلات كي دو كتساوي كي دو مضروبه في ال، ولكن حنا ما عندناش هنا ال، عندنا واحد المسافه اللي ما عرفناهاش مجهوله، يعني غادي نديرو ناقص كي ديال اكس. مزيان. اوكي. بالنسبه لناقص كي ان شنو لقينا قبيلات فيها؟ ناقص 12. وبالنسبه لهاد ار ا هادي كانت فيها زائد 30.75، هادشي اللي لقينا فيها. دابا بقات لينا هاد ناقص كي دو اكس. قلنا حنا بلي هاد ناقص بلي هاد كي دو اكس شنو كتساوي كي دو مضروبه في واحد المسافه. دابا حنا المسافه اللي بغينا، دابا حنا راه كنشتغلوا على هاد المستطيل هذا. مزيان. يعني بغينا غير هادشي. اوكي. ولكن حنا في المسافه عندنا اكس من لهنا حتى لهنا، ما عندنا ما نديرو بهاد لابارتي هادي، اذا غادي نقصو غادي نديرو اكس ناقص 1.5. مفهوم؟ هادشي كله عامل اكس ناقص 1.5 باش تعطينا غير هاد لابارتي هادي. عندك اكس من لهنا حتى لهنا غادي نقصو منها 1.5 غتعطيك كي دو عامل اكس ناقص
1.5. هادشي اللي غادي نعوضو بها، نديرو كي دو نضربها في إكس ناقص 1.5. أوكي مكاينش مشكل. بالنسبة لهاد كي دو شحال فيها 12، إذا غنعوضوها ب 12. عندك ناقص 12 زائد 30.75 ناقص 12 عامل إكس ناقص 1.5. وغادي نحسبو دابا. غادي نعوضو هاد لي بوان اللي عندنا. فعندك تي ديال 1.5 نشوفو شحال كتساوي. فعندك هنايا الى عوضت هاد اكس ب 1.5 ناقص 1.5 شنو كتعطي؟ كتعطي زيرو. فكتبقى لينا غير 30.75 ناقص 12. شحال كتساوي 30.75 ناقص 12 ايتيكال غادي تلقاو فيها 18.75 الاولى. وغنعوضو هاد تي ديال 4.5. اوكي غنديرو 4.5 ناقص 1.5 كتساوي 3 مضروبة في 12 كتساوي 36 ناقص 36. يعني عندك ناقص 12 زائد 30.75 ناقص 36 كتعطيك ناقص 17.25. اوكي هادشي كيخاص بلي زيفور طرونشون، ما عندناش مشكل. دابا غادي ندوزو للمومون فليشيستون. كيف ما كنقولوا المومون فليشيستون هو عباره عن واحد المسافه مضروبه في واحد القوه. مزيان. ف الا جينا نشوفو هنا المومون فليشيستون شنو كيعطي ام دو اكس. فعندنا هاد لي شارج ريبارتي. اول حاجه خصنا نشوفو لو سونتر غرافيتي ديالهم اللي هو هنايا في الوسط. يعني فاش كندوزو لا سيكسيون هنايا راه كنشوفو لو سونتر غرافيتي ديال هاد لي شارج ريبارتي حتى لهنايا. هي المسافه اللي بغينا. وهاد المسافه شنو هي؟ يعني من لهنا حتى لهنا قلنا اكس. خصنا نقصو منو هاد لابارتي هادي. هاد لابارتي قبيلات راه قلنا 0.75 هنا 0.75 هنا كيف ما شفنا في هاديك الشيما ميكانيك. مزيان. كتبقى لينا غير الاشاره بالنسبه لهاد لا سيكسيون هادي كيف ما كتشوفوا راه نازله وغادي عكس عقارب الساعه. يعني ناقص كيو ان عامل. مزيان. عامل المسافه، والمسافه قلنا هي اكس ناقص 0.75. يعني دابا هادشي كله شنو كيساوي اكس ناقص 0.75. مزيان. بقات لينا هاد لا رياكسيون اللي هي ار كنشوفوا الاشاره بعدا ديالها مع بارابور هاد لا سيكسيون اللي دوزنا. فهي غادي تكون موجبه بلس ار. مزيان. علاش؟ حيت هي راه غاديه مع عقارب الساعه بارابور هاد لو بوين هذا غاديه مع عقارب الساعه. مزيان. كتبقى لينا المسافه من لهنا حتى لهنا اكس، وكتنقص منو هاد لابارتي هادي اللي هي شنو اكس ناقص واحد. لا ماشي هي هاديك اكس ناقص 1.5. مزيان. دابا بقى لينا هنايا. هنايا شنو سميتو كي دو ناقص كي دو عامل. لاش؟ كيف ما قلنا هنايا هو هادي قلنا كي دو عامل اكس ناقص 1.5. عندك اكس من لهنا حتى لهنا ناقص 1.5 كمسافه من لهنا حتى لهنا عامل اكس ناقص 1.5. مزيان. ولكن المسافه خصنا ناخدو لو سونتر غرافيتي غير ديال هادشي. يعني لو سونتر غرافيتي غادي يجي هنايا. مزيان. اش قلنا على هاد المسافه من لهنا حتى لهنا؟ قلنا هي اكس ناقص 1.5 ياك. ولكن الا قسمناها على جوج غتعطيك من لهنا حتى لهنا. وهذه هي لابارتي اللي بغينا حيت حنا كنقلبوا على هنايا. ومن لهنا حتى لهنا هو اكس كلها نقصنا منها 1.5 قسمنا على جوج. يعني عامل اكس ناقص 1.5 مقسومه على جوج. مزيان. عندك هاد كيو ان هادي شنو كتساوي ناقص 12 عامل اكس ناقص 0.75. ما عندناش فيها مشكل. عندك ار كتساوي 30.75 عامل اكس ناقص 1.5. ما عندناش مشكل. عندك كي دو شنو كتساوي
كي دو كتساوي 12 عامل. عندك هادي مضروبة في إكس ناقص 1.5 مضروبة في إكس ناقص 1.5 كتعطيك أس 2، يعني إكس ناقص 1.5 مضروبة في إكس ناقص 1.5 كتعطيك أس 2. وعندك هاد الجوج هادي نقولو حنايا 12 قسمتي على جوج تعطيك اوتوماتيكمون هنايا تعطيك 6. مزيان. اذا هادي هي المعادله ديال ام دو اكس. شنو بقى لينا دابا؟ خصنا نعوضو بام نعوضو بام دو اف ديال 1.5 ديال 4.5. اوكي مزيان. كيف ما كتلاحظوا هنايا عندك اكس، هاد اكس هادي الا عوضتيها بواحد ونص، واحد ونص مع واحد ونص غيعطي زيرو. وحتى هنايا عندك واحد ونص مع واحد ونص غيعطي زيرو، والزيرو ضربو في هادي يعطيك زيرو، يعني تبقى غير هادي. يعني شحال عندك 1.5 الى نقسم 0.75 شنو كتساوي؟ كتعطيك 0.75 مضروبة في ناقص 12، ولا ضربتها في ناقص 12 كتعطيك ناقص 9. مزيان. عندك هادي ديال 4.5 فهاديك ديال 4.5 نعطيها اوتوماتيكمون باش ما ناخدوش الوقت، كتعطيك ناقص 6.75. واحد الملاحظة في المومون في لي شيستون، فالنتائج اللي بحال الا لقيتي في هاد لازون ديال 0 حتى لواحد ونص، لقيتي في واحد ونص ناقص 9، فاش كتنتقل لازون الثانيه اللي هي هادي، الا انتقلتي عاوتاني من واحد ونص حتى ل 4 ونص وكتجي كتعوض بواحد ونص هنايا في هاد المعادله، فحتى هي كتلقى فيها ناقص 9، وهنا لقينا ناقص 9. مزيان. واحد الحاجه اخرى، هادي الا درتي لها الاشتقاق، المومون في لي شيستون الا درتي ليه الاشتقاق كيعطيك لي زيفور ترونشون. لي زيفور ترونشون الا درتي لهم الداله الاصليه راه كتلقى بها المومون في لي شيستون. يعني هنايا ناقص 4 اكس اس 2 شنو كتعطيك؟ هاد الجوج هذا كتجيبها لهنا كتعطيك ناقص 2 في 4 اكس، هي هادي هي ناقص 8 اكس. وحتى هادي الا درتي لها سميتو الداله الاصليه ديالها، عندك هنا 1 بلس 1 وتقسم هنا على 2، حتى هي راه كتلقى غادي تلقاها بالداله الاصليه، تلقى المومون في لي شيستون. وكذلك حتى هاد المعادله هادي كلها الا درتي لها الاشتقاق غادي تلقى هادي، وهادي الا درتي لها الداله الاصليه غادي تلقى بها هادي. مزيان. دابا غادي ندوزو لازون الاخرى. لازون الثانيه او دي لازون الاخيره شنو غادي نديرو فيها؟ اللي هي غادي تكون مناش غادي نقطعو من هنا. دابا اكس كلها هي هادي. مزيان. يعني شنو غادي نديرو؟ عندك 4.5 حتى ل 6. مزيان. قلنا هادي كلها هي اكس، واخا ما عندناش مشكل. بالنسبه لي زيفور ترونشون ديال اكس شنو كيساويو؟ عندك هاد ناقص كي قلنا راه كامله ما عندناش فيها مشكل، زائد ار ا قلنا ما عندناش فيها مشكل. هاد كي دو عاوتاني راه كامله حتى هي، عندك هادي كي ان ناقص وعندك هادي كي دو. كيبقى المشكل في هاد كي تروا هادي. هاد كي تروا هادي شنو وعندنا بعد هاد لا رياكسيون ار بي واخا. وشنو دابا عاوتاني؟ وهادو بقات لينا هاد كي تروا هادي. فهاد كي تروا هادي خصنا نشوفو غير هاد لابارتي هادي. مزيان. غير هادي بوحدها خصنا نشوفو شنو هي اللي غادي نسميوها ناقص كي 3 دو اكس. مزيان. بالنسبه لناقص كي ان شحال لقينا فيها قبيله؟ لقينا فيها ناقص 12. عندك ار ا شحال فيها؟ 30.75. عندك ناقص كي دو
كي دو شحال كانت فيها كي دو كانت فيها 36 زائد ماشي زائد ناقص 36 و ار بي كانت فيها 26.25. اوكي، بقات لينا هاد ناقص كي 3 دو اكس شنو كتساوي. فالمسافة اللي بغينا هنا شنو هي؟ عندك هادي كلها هي اكس، هادي كلها هي اكس ياك، خصك تنقص من لهنا حتى للتالي. شحال عندك من لهنا حتى للتالي؟ عندك فيها 4.5، يعني ناقص، غنديرها بالحمر، عندك ناقص كي 3 عامل اكس ناقص شحال؟ قلنا ناقص 4.5. مزيان. اوكي، دابا غادي نحسبو نشوفو هادشي شحال كيعطي. فعندك ناقص 12 زائد 30.75 ناقص 36 زائد 26.25 كيتساوي 9. هادشي كله كيساوي 9 ناقص كي 3 اللي كتساوي 6 عامل اكس ناقص 4.5. مزيان، غادي نعوضو بالتي ديال 4.5 وغادي نعوضو بالتي ديال 6، يعني عندك 9 كيف ما كنشوفوا. عندنا هنا التي ديال 4 لقينا فيها 9 وعندك التي ديال 6 لقينا فيها 0. دابا غادي ندوزو المومون في لي سيستون ام ديال اكس، ام دو اكس ولا ام دو اف لي اكس. فشنو عندنا هنايا؟ عندنا هاد الكيو هادي قلنا راه كامله، اذا ناخدوها من السونتر غرافيتي ديالها لجهه اليمين، يعني اما كنقولوا من لا سيكسيون لليسار حتى لو سونتر غرافيتي، ولا كنقولوا من السونتر غرافيتي حتى لا سيكسيون. قلنا الاشاره غادي تكون سالبه، علاش؟ حيت غادي عكس عقارب الساعه، حيت لو بوين المرجع، يعني غادي نديرو ناقص كيو ان عامل شنو؟ لإكس ناقص 5.75 على 0.75 من لهنا. اوكي، عندك اكس كلها نقصنا من هاد لابارتي هادي. واخا شنو عندنا اخر؟ عندك ار ا كيف ما كي دايره طالعه للفوق غادي مع عقارب الساعه كتكون موجبه، عامل شنو؟ اكس ناقص 1.5. علاش اكس 1.5؟ عندك من لهنا حتى لهنا كتنقص هاد 1.5 باش كيعطيك من لهنا حتى لا سيكسيون حتى جهه اليمين. واخا شنو اخر؟ عندك كي دو شنو هي؟ عندك غادي تكون سالبه، كي دو راه كلها، يعني كي دو عامل اكس ناقص كي دو عندك غادي يجي لو سونتر غرافيتي ديالها هنا، غادي تقسم لك 1.5 على 2 يعني 1.5 ناقص 1.5 هي 3. مفهوم؟ يعني من هنا حتى لهنا هي اكس ناقص 3. مزيان. شنو اخر؟ عندك ار بي، غادي نكمل هنايا. عندك هي موجبه، علاش؟ حيت غادي مع قارب الساعه، زائد ار بي عامل شنو؟ اكس ناقص، عندك 3 مع الواحد ونص هي 4.5. واخا ما عندناش مشكل. وشنو كتبقى لك هاد لابارتي هادي؟ فهاد لابارتي هادي خصك تشوف لو سونتر غرافيتي ديالها اللي غادي يجي في الوسط، وكتشوف المسافه كنضربو في المسافه من هنا حتى لهنا. فهاد المسافه هادي هي اللي خصنا حنا نعرفو. مزيان، هاد لابارتي هادي هي اللي حنا بغينا نعرفو. عندك من لهنا حتى لهنا كيف ما قلنا قبيله سميتو اكس ياك، يعني وقلنا هاد اكس هذا شنو غادي نقصو منه؟ نقصو منه من لهنا حتى لهنا، ومن لهنا حتى لهنا شحال؟ عندك 3 و 4.5. مزيان، يعني ناقص كي 3 عامل اكس ناقص شحال؟ ناقص 4.5. واخا
دابا درنا كي 3 مضروبه في اكس ناقص 4 ولكن دابا خصنا نضربوه في المسافه، حيت قلنا العزم هو واحد القوه مضروبه في مسافه. دابا المسافه شنو كناخذوها من لو سونتر غرافيتي، ولا جينا ناخذوا لو سونتر غرافيتي ديال هذا هو من هنا حتى لهنا. يعني هاد لابارتي اللي سميناها كلها اكس ناقص 4 نقسموها على جوج، هادشي مضروب في اكس ناقص 4.5 مقسوم على جوج. وغادي نعوضو باش ب ام اف ديال 4 وغادي نعوضو ب ام دو اف ديال 6. اوكي اوكي. ف بالنسبه لهادي ديال 4 عندك هنا اكس ناقص 4 ناقص 4 كتعطي 0، هادشي كله غادي يعطي 0. عندك هادي وكذلك حتى هي كتعطي 0. كتبقى هادي كلها الا عوضتي ب 4 فهنا شنو غادي تلقى؟ غتلقى ناقص 6.75. وكيف ما قلنا قبيلات الا عوضتي بشي نقطه في هذاك المجال اللي قبل، بحال قبيلات من 1.5 حتى ل 4 لقينا في 4 شحال 6.75. فاش جينا عاوتاني للمجال الاخر اللي هو من 4 حتى ل 6 شحال غادي نلقاو؟ غادي نلقاو عاوتاني حتى هي 6 ناقص 6.75. وهاد ام اف لي 6 فهاداك لو بوين في النقطه الاخيره ياك راه ضروري، هادي راه قاعده خصك تلقى 0. يعني هادشي كله هنا الا عوضتي اكس ب6 راه غادي تلقى في التالي 0. الا ما لقيتيش 0 راه عندك شي خطا. كقاعده شنو كنستخلصوا من هادشي؟ قلنا البوان التالي خصنا نلقاو فيه 0. قلنا في المومون فليجيسيون هذيك النقطه اللي لقينا في الاخيره في لازون فاش كنجيو عاوتاني كنبداو فيها في لازون الجايه خصنا نلقاوهم بحال بحال. وقلنا باللي هاد هنايا بحال هاد المعادله هادي ديال المومون فليجيسيون الا درنا لها البريم الاشتقاق فخصنا نلقاو هادي ديال لي زيفور ترونشون وهادي ديال لي زيفور ترونشون. الا درنا لها الداله الاصليه خصنا نلقاو هادي ديال المومون فليجيسيون. كيف ما كتشوفوا هذا واحد شويه من هذاك ليكزام ديال الباساج من بعد ان شاء الله وغادي نكملوه. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك